عليكم الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو رسميا كاين الاعلان على الخدمة العسكرية لهذه السنه، سنة 2024. التسجيل ان شاء الله تعالى غيبدا نهار 1 في شهر 3 وغيستمر لمدة ديال شهر او اكثر. من هنا فاش تدخل لهذا الموقع هذا تجنيد.ma، غادي تجي هنا الاستمارة الاحصاء، تكليكي فيها غتلقى بان اللي باقي العملية ديال التسجيل ما بداتش. واش بدا فاتح مارس، يعني نهار 1 في شهر 3، وغتسالي نهار 29 في شهر 4، يعني شهرين غيستمر التسجيل. لحد دابا باقي ما بدا التسجيل، باقي الموقع مغلوق. الناس اللي باغا تسجل بعملية تطوعيه، اللي باغا تمشي للتجنيد، راه غتدخل وتعمر هاد الاستماره، غتكليكي غير هنا وغتلقى الموقع حتى وغتعمر الاستماره. اما الناس اللي ما باغاش تمشي راه ما غاتعمرش الاستماره. وكاين اللي واخا ما باغي وما غيتسجلش غيوصلوا ال convocation باش انه يتسجل في الموقع. الا بغى يمشي راه غيتسجل في الموقع ويكمل الاجراءات ديالو، الا مبغاش يمشي راه غادي يدفع طلب ديال الاعفاء. وكاين الناس اللي كتقبل الطلب وكاين اللي ما كتقبلش لهم الطلب. الا ما تقبلش لك الطلب فراه كيكون مفروض عليك انك تمشي دوز الخدمة العسكريه. الا تقبل لك الطلب صافي راه كتبقى عادي، كيكون الطلب ديال اما التاجيل ولا اما الاعفاء بطريقة نهائيه. هادشي اللي كاين الاخوان. فاش غيفتح التسجيل راه غندير لكم فيديو على طريقه ديال التسجيل وعلى كذلك على الطرق باش تقدم الطلب ديال الاعفاء. المهم نتمنى لكم ديروا شي abonner ونتلاقاو تما في الفيديو اللي غنديروا فيه طريقه ديال التسجيل.